ترنيمة وعود للرب المعبود، برفع صلاة وتسبيح حمد وسجود. ترنيمة وعود لإله الجود، بطلب ملك المسيح على حياتي سود. من فيض القلب عرفان وحب، ترنيمة جديدة برنم للرب، وغني لسيدي لحني وأناشيدي، ورنم لإلهي ما دمت موجود. ترنيمة وعود، ترنيمة وعود، ترنيمة وعود، ترنيمة وعود. باسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد، آمين. أعزائي المشاهدين، مبسوط أكون معكم في حلقة جديدة من ترنيمة وعود، وفرحان اليوم، مسرور بالرب، وحابب معكم أسبحه وأرفع اسمه وأمجده زي ما بعمل كل يوم، بعمل في بيتي، جاب أعمل معكم اليوم، وحاب تشاركوني في هالحلقة نسبحه ونرفع اسمه في ترانيم معروفة بسيطة بالأول. وفي هالحلقة رح أجاوب على بعض الأسئلة اللي وصلت على صفحة الفيسبوك، طبعا بقدر ما أستطيع من الإجابة، أنا لا أملك الإجابة لكل الأسئلة، وأنا زي بعضكم اللي بتعلم معي، أنا بتعلم موضوع التسبيح ومعرفة الوصول إلى درجات أعلى وأعلى في معرفته، له كل المجد، وكل يوم بيأخذ في إيدنا وبيعلمنا وبيقودنا. تعالوا نسبحه ونقول يا رب أعطينا كلمة، أعطينا من عندك رؤية جديدة نقدر نسبح في عمق أبعد، نقدر نسبح في مفهوم أعلى اليوم. في اسم المسيح بصلي إلي وإلكم، آمين. كم أنت عظيم أيها السيد، وكم أنت مهاب، وكم أنت ممجد، أنت قدوس، أنت قدوس. وأنا وإخواني اليوم جايين نرفع اسمك ونعليك في بيوتنا، ونعليك في شغلنا، ونعليك في اجتماعاتنا، ونعليك أينما كنا يا سيد. نسلمك زمام كل أمور حياتنا يا رب، ونعظم اسمك ونمجدك لأنك مستحق. إله قدوس مهاب، الملائكة تسبح بخشوع لأنها ترى جزء من هاي القداسة يا رب. خلينا اليوم نعرف ونقدر في كلمات تسبيحنا، نعرف نوصل يا سيد، نرفع كل ما لدينا من مفاهيم وقيم بمساعدتك يا رب، بإيدك اللي بترفعنا دائما وبتعلمنا.
اذكر واذكر ما رحم الرب في حياتك وكم صنع فيك وكم إحساناته بتغطيك وقل له أنت عظيم أنت عظيم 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 يا الله أنت عظيم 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 يا الله عظيم في محبتك عظيم في أمانتك عظيم عظيم في تحريرك عظيم أيضا في شفائك أيضا في خلاصك أيضا في محبتك أنت عظيم أنت عظيم أنت عظيم أنت عظيم أنت عظيم أهديك كل المجد والكرامة أرفع يداي نحوك وأسبح اسمك أهديك كل المجد والكرامة أرفع يداي نحوك وأسبح اسمك أنت عظيم ليس مثلك يا رب تصنع العجائب تصنع العجائب أنت عظيم ليس مثلك يا رب تستطيع كل شيء تستطيع كل شيء تستطيع كل شيء كن واثق اليوم وأنت بتسبحه أنه يستطيع كل شيء تعال وضع كل شيء عند أقدام السيد وسلم له كل شيء هو ضابط الكل ويستطيع كل شيء تستطيع كل شيء تستطيع كل شيء كل شيء كل شيء نباركك نمجد اسمك القدوس يا سيد ونرفعك أينما كنا يا رب ومهما كنا نعمل تكون أنت أول أولويات لك المجد لك المجد يا قدوس يا مبارك لك المجد من الآن وإلى الأبد آمين ترنيم وعود زي ما لاحظتوا أنت عظيم كانت على مقام نهواند اللا أو A minor أهديك كل المجد كانت على مقام عجم الدو أو C major الترنيمتين على مقامين ممكن لعبهم على جيتار أو بيانو أو أي آلة غربية لأنه ما فيش فيهم السيكا أو ربع تون أو هاف فلاتس أو هاف شاربس وبنسمعهم كتير في تسبيحنا وترنيم مباركة حبيت أبتدي فيها وأنا بجاوب بعض الأسئلة عن التسبيح
فكل مرة بقول أنا تعودنا نسمع أغاني ومنحب الأغاني الهادفة، منحب الأغاني اللي نذكر فيها حبنا للأم والأب والوطن، وفيها الأغاني في مشاعر صادقة وفي كلام حلو انكتب في السنين السابقة، لكن في نوع من المبالغة في هذا الحب. يعني تعودنا نستعمل ونستسهل مفردات الحب في الأغاني، فلما بتقول مفرد حب في الأغاني بتقول بحبك وبعطيك حياتي وانت روحي وانت عمري وانت حياتي، في معظم الأحيان بيكون مبالغة، وبخاف هالشيء ينتقل معنا لما نيجي نسبح الرب، لأنه تسبيح الرب ما هو إلا أغاني بمستوى روحي أعلى جدا طبعا. ولما تصير تسمع هالنوع من الأغاني بتلاقي أنه الأغاني الثانية، مع احترامي لكل الأغاني، معانيها تصبح أتفه مقارنة مع عمق المعاني التي يمكن أن تصف في هذا الإله العظيم اللي غامر حياتنا بالإحسانات وبالبركات. فلما تقول له أنت عظيم وأنت ممجد وأنت قدوس، أنا بحكي بعترف قدامكم عن نفسي أنه أنا لحد الآن بحس في رهبة كبيرة من التسبيح، وبخاف من التسبيح مع أني بحبه، لأنه في التسبيح أنا أدين نفسي أمام هذا الإله العظيم. كيف أقول له أنت قدوس وأنا حياتي لا تشهد بالقداسة؟ كيف أقول له أنت عظيم وأنا في أشياء تانية عظيمة في حياتي؟ كيف أقول له أنت ممجد وأنا معطي المجد في حياتي لأشياء كتير؟ أولها نفسي، بقول أنا عملت وأنا ألفت وأنا كتبت ترانيم. لكن خلي صلاتك اليوم أنه يا رب علمني أعرف مركزي فيك، لأنه أنا أوتي فيك أصلا، وكل ما لدي فأنت اللي أعطيته. علمني لما أجي أسبحك وأقف أمامك أنه أقول كلام صادق لأنك أنت عارفه، وأنت رح تحاسبني على كل كلمة أنا مش عايشها ومش عانيها. ساعدنا يا رب أنا وإخواني اليوم اللي قدامك طالبين وجهك في تسبيحنا. علمني أني في كل مرة بوقف وبسبحك أني أكون صادق في كلامي، أني أقول شيء أنا أده، لأنك أنت أعظم من أي مصطلحات لغوية، وأنت مش مستني تسمع أي مصطلح لغوي يوصفك، لأنه ما فيش أصلا، ليس لك وصف، أنت قدوس، أنت منزه عن الوصف. لكن ساعدني يا رب أني أكون صادق أمامك، لأنك أنت كاشف قلبي وكاشف دواخلي ودوافعي، وكل شيء راح أقوله أنت عارفه. ساعدني أكون نقي أمامك، وفي تسبيحي دايما أرفع كما أرفع أيدي طاهرة يا سيد، يكون شفتي طاهرتين أمامك، والأهم من كل قلبي يكون مكشوف، يكون أمامك طاهر ونقي وبعيش الكلام اللي بقوله. ساعدنا يا رب، ساعدنا يا رب. وبصلي معكم في النهاية رب يعطيكم سؤل قلبكم في التسبيح، وتعرفوا تسبحوه صح، ونعرف نرتقي إلى مستوى تسبيح أعلى. لحد ما ألاقيكم في الحلقة اللي جاي، سلام المسيح يكون معكم ويدوم فيكم.